فقت من النوم لحتى أصور هاي الحلقة، فخطرت لي أعمل حلقة عن النوم. بس كمان بالنسبة إن أسوأ لحظة كل يوم بنعيشها بتكون على شي بيشبه هيك. هذا الصوت بخلينا نرجع من العالم الغامض يلي بنسميه النوم، يلي نحن بنقضي تقريبا ثلث حياتنا نايمين، باستثناء بعض اللقطات الغريبة يلي بنشوفها بالأحلام. بس أغلبنا ما عنده فكرة عن الشيء اللي بيصير بعد ما نسكر عيوننا. هالشي من حسن حظنا لأنه في كتير من العلماء ما بيعرفوا شيء عن النوم كمان. والفترة طويلة كان النوم هو مجرد شيء بنعمله، والجميع بيفترض إنه أدمغتنا بتضغط على زر إيقاف التشغيل وبتنطفي لفترة. بس بآخر كم عقد صار من الواضح إنه النوم هو من أهم السلوكيات اللي بنعملها كبشر والحيوانات كمان، يلي بيبين إنه نحن ما بنكون عم نعمل شيء كتير أثناء النوم. بس علم الأعصاب بيقول قصة مختلفة تماما عن هيك. جهز حالك، هون رح يبلش وجع الراس. لا تخاف، رح بسط لك إياها. ببساطة أنماط نوم الإنسان بيتحكم فيها قناتين مشتركتين من المواد الكيميائية والإشارات الكهربائية بدماغنا، وخلال الساعات اللي بنكون فيها فايقين الناقلات العصبية بتفرز داخل أدمغتنا لتخلي قشرة الدماغ عنا يقظة ومستعدة لتدخل مرحلة الوعي. بس خلال اليوم بينما خلايانا العصبية بتفصل ثلاثي فوسفات الإيدينوسين يلي هو مركب كيميائي مشان الطاقة. الإيدينوسين الثانوي بيجتمع وبينشط خلايا النوم العصبية يلي قريبة من منطقة البيوثالاموس، يلي هي حلقة الوصل بين الجهاز العصبي الذاتي والجهاز الإفرازي، وهي منطقة خاصة بدماغنا بتعمل كساعتنا البيولوجية الرئيسية. كمان الضوء بيحفز الخلايا الحساسة بشبكة العين عنا مشان تغذي هي الإشارات يلي هي رايحة على منطقة من الدماغ، فبتتدرب الخلايا العصبية لتتزامن تلقائيا مع دورة الأرض خلال 24 ساعة ليل ونهار. هي الإيقاعات اليومية هي مفتاح التحكم يلي بينبهنا إمتى بنشعر بالنعاس وإمتى لازم نفيق. أما بالنسبة للظلام فمفتاح التحكم هذا بيخبر الغدة الصنوبرية يلي هي غدة صغيرة بتجويف الدماغ، فبتفرز الميلاتونين وهو هرمون بيساعد على ضبط عمل جسم الإنسان وبيساعد على النوم. وهيك بنحس بالتعب وشعور الحرارة بالجسم ببلش يتقلص ببطء، وخسارة الحرارة هي السبب الحقيقي يلي بيخلي كتير منا ينام ورجليه برات الغطاء. فعلا سبب حقيقي. وهيك هي الكيمياء العصبية بترسل رسالة لأجسامنا بتقول فيه يلا عمو جهز لحالك صار وقت النوم. للأسف بالعصر الحديث الظلام صار شيء نادر بشكل كبير، وكمثال بأمريكا 99% من الناس بيعيشوا بالمناطق يلي بتلبي معايير التلوث الضوئي، وهالشي بيخلينا نشكر شخص واحد بس، توماس ألفا أديسون. أديسون كان بيعتقد أن النوم فقط للكسالى وأنه غير صحي، وعلى الرغم من أنه كان بيعمل أكثر من غرفة باليوم. المهم بغض النظر عن هالشي نظرية أديسون يلي بتقول عمل أكثر نوم أقل. هاي النظرية غيرت وجه العالم للأبد، فإضاءة الليل صارت علامة للتقدم الاقتصادي، والبشرية ما ظلت تحت رحمة الطبيعة على مدار الساعة أو مثل ما كنا بنفكر. بس كمان الضوء الاصطناعي ممكن يكون له تأثير خطير على سلسلة نومنا، خاصة لما نتعرض لنور ساطع بالليل، فدماغنا ما بيعرف أفضل من إنه يفكر إنه الشمس هلأ مشرقة، وهالشي مربك لدماغنا، وخاصة لما بيكون هذا النور الاصطناعي أثناء الليل مع وقت إطلاق الميلاتونين وبداية النوم. كمان الاكتئاب ومرض القلب والسكر والسرطان كلها مرتبطة بالتعرض المزمن للضوء الاصطناعي. حتى قبل كم 100 سنة كان من الشائع إنه الناس بيناموا بعد غروب الشمس وبعدين بياخذوا غفوة لفترة من الوقت، وبعدها بيفيقوا بمنتصف الليل تقريبا، وبهذا الوقت بيبلشوا يقرأوا أو يدرسوا أو يعملوا أشياء مختلفة، وبعدين بيرجعوا للنوم حتى الصبح. بس التجارب الحديثة أثبتت إنه إذا بقي الناس بعيدين عن الضوء الاصطناعي فطبيعة أجسامهم رح ترجع للنمط الأول أو الثاني. بس أغلبنا راسه يابس وبيقرر إنه ينام طول الليل من البداية للنهاية. واللي أسوأ من هيك إنه العادة اليومية للنوم بتكون متزامنة خلال الليل، وهذا السبب اللي بيخلينا نضل فايقين إذا تعدى وقت نومنا المعتاد وبيخلينا ننام لوقت أقل، والنتيجة لهيك نحن محرومين من النوم بشكل كبير. بالدراسات بتقول إنه متوسط معظم البالغين نومهم بيكون لمدة 6 ساعات ونص بالليل، ومتوسط المراهقين 5 ساعات فقط لليالي الدراسة. هي إذا كانوا عم يدرسوا، وها هو نصفي اللي بيحتاجوه بكل الأحوال. ومشان نحارب هذا الإرهاق المزمن توجهنا لشرب المنبهات مثل الكافيين لتساعد أدمغتنا لتكون صاحية وواعية لوقت أكثر، وكتير من الناس بيعتمدوا على الكحول، بس هالشي بالعكس ما بيساعد أبدا. وللعلم هي الدورة المفرغة من المنبهات بتكلف بلايين الدولارات سنويا. بس مع هيك أنا لسه بحبك يا قهوتي. طيب السؤال الأهم، ليش النوم؟
باختصار نحن لسه مو متأكدين بشكل كامل، بس يلي بنعرفه انه ضروري للحياة. وكمثال الحيوانات المحرومين من النوم لفترات طويلة راح يصيبهم نوبات مختلفة، وحرفيا ممكن يموتوا من الانهاك والتعب. وبالإضافة أنه 15% من جيناتنا مرتبطة بشكل قوي بالتواتر اليومي أو يلي بنسميه العادات. بس هيك ما في إجماع كامل من كل العلماء أنه ليش أجسامنا بحاجة للنوم بالضبط. نحن بالتأكيد أقل نشاط بالليل، وفينا نعتبر أنه بنحرق فقط 100 سعرة حرارية أثناء النوم أقل. بس بالتأكيد أنه خلال النوم بنقوم بإصلاح كتير من الخلايا وتكوين البروتين والحماية العامة للجسم، كل هذا بالوقت يلي بنكون فيه بأرض الأحلام. بس هالشي ما بيعني انه نحن ما بنعمل نفس الشي كمان لما بنكون صاحيين. نظرية ثانية بتقول انه اجسامنا بتستخدم وقت النوم لطرد جميع النفايات العصبية من خلايا المخ، ومناطق صنع القرار بدماغنا مثل قشرة الفص الجبهي هي من الاماكن يلي ما بتتوقف بالوقت يلي بنكون فيه مستيقظين. حتى لما بتكون مسترخي تماما وبتفكر انه عقلك هلا ما عم يفكر بشي وانه الفص الجبهي كمان صافي، بتكون غلطان. حاول حاليا انك ما تفكر بشي. يلا حاول. شفت؟ ما بتقدر، لأنك أنت هلأ عم تفكر بأنك ما تفكر، ولأن النوم هو المرة الوحيدة لهي المنطقة من الدماغ لتحصل فيها على الراحة. فأكبر فائدة من النوم بتكون بمعالجة المعلومات وتثبيت الذكريات اللي عشناها خلال اليوم، والسماح للدماغ بالقيام بتجديد النشاط مشان نصير أذكى. كمان الناس المحرومين من النوم بيكونوا أسوأ لما بيتعلموا مهام جديدة وهن أقل قدرة على معالجة المعلومات الجديدة على دماغهم. بس الراحة بالليل بتخلينا أكثر إبداع، مشان هيك بنقدر نوصل لحلول لمشاكلنا الجديدة يلي ما عشناها من قبل بعد ما يكون دماغنا مرتاح. يمكن أكبر لغز إلنا هو كيف تطور النوم من البداية. الحيوانات يلي بتنام بطريقة الغفوة هي أهداف سهلة للحيوانات المفترسة مثل الفارة والقطة، وبعض الحيوانات بتنام بطريقة مثيرة للانتباه. فكمثال الدلافين بتنام بنصف واحد من الدماغ، والنصف الثاني الصاحب بيستخدموه للسباحة ولا يطفو على سطح المي مشان التنفس. بس كمان النوم بالأوقات الغلط ممكن يخليك تموت. فلو كنت بكوريا الشمالية ونمت أثناء خطاب الزعيم المفدى كيم جونغ أون، فنهايتك راح تكون بشي صاروخ أو بالإعدام. بالنهاية النوم شي غريزي وأساسي، وكل الكائنات الحية هن بحاجة لهذا الفعل. وحتى أنا فقت من النوم لحتى أصور هاي الحلقة وأعمل هذا الفعل. فإذا عجبتكم الحلقة يا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب وشير. كان معكم أمجد من قناة كوزلو، وبنشوفكم المرة الجاية. يلا طفوا الضوء ونام وتصبحوا على خير.